السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا مهنيين، تكونوا بالف صحة نتوما تفرجوا في هذا الفيديو، امين يا رب العالمين. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا، الصلاة والسلام على خير الانام. البنات حندير عجيجه تاع الدجاج، هذه وصفه كيما نقولوا قديمة les archives. البنات ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم ينال اعجابكم. نبداو على بركة الله، بسم الله. في الوصفة تاعنا عندنا شوية زيت، عندنا شوية سمن، وصفتنا التقليدية ديما فيها السمن. واش نزيدو؟ morceau صغير تاع الدجاج البنات، نتو درتو به l'affaire. عندي هنا فخد تاع الدجاج، عندي البنات هنا فخد تاع الدجاج. نروح نقلي شوية الدجاج تاعي ونعاود. بعد ما قليته كما راكم تشوفوا شوية البنات، نزيد نكمل نضيف له البصل. البنات سكرفجوها ولا رحوها بال hachoir. نزيد زوج سنينات تاع الثوم تاني باش نزيد نقليهم، تجي باش الماكلة تاعنا بنينه. وتذكروا الله، قولوا بسم الله باش تجينا الماكلة تاعنا بنينه، باش ما يجيناش الدجاج تاعنا صامت. bien sûr نديرو الملح، بسم الله، ونزيد فلفل اسود. نزيدو راس الحانوت البنات، تكون نوعية جيدة ماشي هذيك الطافيه. ونزيد البنات الحميصه، انا هي مكونجليه، شمخه ونكونجليها bien sûr. كلش البنات انا نقليه، نديهم نقليهم très très bien، مليح مليح، باش نضيف لهم الماء باش تجينا الماكلة. بعد ما دبالت البصل تاعي وقليت مليح، دوك نضيف لها الماء ونخليها طيب لي بعقل عقلها. حول اللحم المفروم تاعنا، عندي الدجاج haché البنات، ندير له شوية تاع البصل، رحيوها في ال hachoir، ولا اللي ما عندهاش hachoir معليش ديرها في سكرفاج، نرابيوها. المفيد شوية تاع المعدنوس، نزيد شوية تاع la chapelure باش ما يجيناش اللحم تاعنا ناشف. نديرو نفس التوابل، ملح، فلفل اسود، راس الحانوت، البيض، نعجنهم حتى نقدر نتحصل على اكويرات البنات، بسم الله. و même temps راني ندخل كامل هادوك les ingrédients اللي درناهم هنا. عام لك الدجاج تاعنا البنات، ندي منه شوية هكا، نجيب قطعه تاع الجبن البنات، نحشيه هنا بالجبن، نغلقو هكا، نبلاطيه شوية، نرمدو في la chapelure، نسويه، نعطيلو forme شابه هكا، بلاطيه، نديرو في la chapelure البنات، نقليه في الزيت. هاوليك هذا ما كان. شوفوا البنات نكملهم كامل هكا، نزيد حبيبه مع خياتي، ها ناخذ قطعه اللي كتب ربي، morceau تاع الجبن نديرو لداخل ونبلاطيه شوية، نرمدو في la chapelure، وندير الزيت في المقله تسخن لي باش نقليه شوية. هذا ما كان البنات، ها ما كاش اسهل منه normalement. هاليك البنات حطوا العجيجه تاعنا، نقلوهم زوج جوايه، نحمروهم ويكونوا معنا جاهزين. لحقنا خياتي نهاية الفيديو، هاملك الحجيجات تاعنا بعد ما طابوا. ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم خياتي ينال اعجابكم. ما تنساوش خياتي ديروا لي j'aime و abonnez ليصيكم كل جديد. تهلاو في روحتكم، دمتم خير. لحقنا خياتي نهاية الفيديو، ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم ينال اعجابكم. هاملك العجيجات تاعنا البنات جاو اكثر من رائعين، ان شاء الله يستاهلوا كيما نقولوا فمكم، اللي شهيتو يسمح لي شهيتو في الجنة. جربوهم البنات، اكله كيما نقولوا رمضانيه بامتياز. هاملك البنات اللي شهيتو يسمح لي شهيتو في الجنة، يجوا اكثر من رائعين.